السلام عليكم دريات ديالي، تحية كبيرة لكم. غنعلمكم اليوم كيفاش كل واحد كيعرف يحمر الدجاج، الطريقة ديالي وصافي. قزبر ومعدنوس والثومه شفتوهم كتارين. غندير البزار، غندير سكينجبير، غندير شوية ديال الزعفران، غندير واحد المكعبه. دريات هذا الخرقوم ولا الزعفران، هاد المكعبه كتكون فيها واحد البنه غزاله. غنحلها وانا معكم. غنفرتو هاد المكعبه، غنديرو الدريات معشقه صغيرة ديال الهريسه، غنديرو السمن الحر كيتباع عند الجزار، هادي كدير 25 اورو، خليها ليا ب 23 اورو. السمن الطري. وغندير زويته بلديه الدريات. غنقوي الزيت، انا عارفه علاش قويتها، راه ما غنعاودش ندير الزيت. شفتوا؟ وغنشد واحد جوج فريريجات صغار كيتسمى pollo de oferta. هذا الدريات سميتو الدجاج ديال oferta، الدجاج ديال الترخيصه. جوج كتاخديهم ب 1000 ريال، ب 5 اورو. حنا كنقولوا ليه هذا الدجاج ديال الترخيصه. عندك بزاف ديال الطرق الدريات، يا ديري الدجاج بحال هكا وتخشيه papier cuisson، ورق المطبخ وال papier aluminium وتبخريه، يا ديري له هاد الطريقة هذه اللي غندير له انا. تحت الجلدة وكلشي. ها نتوما الدريات شفتوا تحت الجلدة وكلشي. normal راه تغسل بالحامض، ها هو مرقد في الحامض، تغسل بالحامض والملح. شفتوا؟ كاين بزاف طرق الدريات. انا شي مرة بنتي اللي بغات المرقه فيها الكبادي والقلوبه، sinon انا كنخشيهم في ورق المطبخ ونلوي عليهم papier aluminium ونديروهم يتبخروا، باركه علينا. بنتي قالت لك ماما عافاك بغيت مشهيه، قالت لك عافاك مشهيه مشهيه، قالت لك الكبادي والقناصي، الكبادي والقلوبه. ضروري الدريات كتهزوا الجلدة، حيت هاد الجلدة هي كلشي. شفتوا؟ ها هما جوج فرارج. انا نغسل يدي وانا معاكم. دابا الدريات انا غندير الطريقة اللي بغات بنتي. غنشد هذا، كنشد الدريات هاد الكميله هادي. الدريات هاد الكميله احسن كميلة عندي، واخا شريت الكميلات جداد ديال inox، اقسم بالله اللي عاقلين عليها الدريات القدام. الكوكوط ديال علاء، شكون اللي عقل على الكوكوط ديال علاء؟ درت البصله، البصله خالتي كثيرة، البصله هي اللي عليها اللعب. وغنشد هاد جوج فرارج نحطهم هنايا، شفتوهم فوق البصله. وغنغسل هاد الشرموله، غنغسل هاد الشرموله بالماء وندير لها هكا. شفتوا الدريات؟ دابا هادو غنسد عليهم يطيبوا، على ندير غير قطعه زويته بلديه فوق منهم ونخليهم يطيبوا غير شميعه، وانا معكم نكملوا. عقلتوا الدريات على شرموله اللي شاطت، زدت عليها شوية ديال القزبور، شفتوها؟ غنزيد عليها شوية ديال الحرور. هذه الدريات احسن زيتون في الكادونه. بلاتي نحل القرعة. دريات هاد الزيتون قلت لكم احسن زيتون في ميركادونا. كنديرو رونديلات، ها نتوما des petites rondelles. غنزيد شوية د الملح، غنزيد tomate fritto، غنزيد شوية سكينجبير، غنزيد شوية تاع البزار. ها هما. غنشد الدريات ال vermicelle اللي هي الشعرية الصينية، غنكب عليها المطايب ونخليها هنايا. نخليها تطرطاب. وجبت الدريات الحامض مرقد البلدي، الحامض البلدي الدريات، نص غنديرو في الدجاج المحمر، وهذا نديرو غير عشوائي هنايا هكا شفتوا، وهذا غنديرو في الدجاج المحمر حيت قبيلة ما درتش. شفتوا درتو غير عشوائي في الدجاج المحمر، وهذا هكا. غنشد الدريات القلوبه، نقيتهم وقطعتهم وخرجت لهم كاع مصارنهم، نقيتهم وقطعتهم على جوج هكا، حليتهم. غندير القلوبه، غندير الكبادي، كلشي مغسول كلشي مقطر كلشي. شفتوا الدريات ملي استقطرنا ال vermicelle كنديروها في البانيو بحال هكا. شفتوا كنخلط كلشي بيدي، حيت دابا هاد الدجاج المحمر كيطيب مع البصله والمرقه، وهذا الدريات هانتوما تشوفوا كندير له. شفتوا ال vermicelle باقا سخونة، درت ال vermicelle مع الكبادي. هذه هي ملي غادي يطيب الدجاج المحمر بالبصيله، غادي نفرش في الريديدور ديالو، غنفرش هذا. الدريات انا ما كنعرفش نصور ونحبس الفيديو ونوريكم الدجاج طاب، صافي هو هذا الطريق. دابا ان شاء الله باذن الله الا هبطت هاد المرة المغرب غنتعلم التصوير. قال لي واحد ولد جيراننا مسكين، قال لي تجي نعلمك تصور. دابا انا الدريات كنوريكم غير بالزربه وصافي، حيت ما كنعرفش نحبس الكاميرا وداكشي. دابا الدريات شنو كندير؟ كنشد هذا كنكب فيه ال vermicelle والكبادي وكلشي. اللي بغات خيزو الدريات ديرو، اللي بغات بطيطه ديرها، لا اختيارات. عندك البروكولي باغا ديريه بلاصة ال vermicelle ديريه مع الكبادي، خيزو بطيطه بلاصة ال vermicelle. شوفوا الدريات دابا هذا غادي ندير له، انا نوريكم شنو ندير له الدريات. غندير له papel de horno، ورق المطبخ، شفتوا papel de horno، وندير له papier aluminium. والبرمه راه كتسخن. دابا هذا غنديرو كيتبخر، شفتوا غنديرو كيتبخر. والدجاج انا نوريكم راه كيطيب. ملي يطيب الدجاج كتحيديه، انا نوريكم الطريقة اللي كندير، حيت دابا الدريات الكاميرا غتسالي ليا. ملي كيطيب الدجاج كنقلبو عاوتاني على ظهرو باش كيطيب مزيان، كنجبدو كنخليه في واحد الطاوه في هاد البيركس، ما غنغسلها ما والو، فيها غير الربيع. الدجاج ملي غادي يخرج غادي نديرو هنا وغندير له شوية الزبدة ولا السمن. باقي فيا العيا الدريات، وصلت حتى 1:30 الليل لداري، باقي عيانه، غير ندير الغدا وغادي نتكا حتى نوض عاد نتغداو. فهمتوني الدريات؟ دابا الدجاج غادي نديرو هنا وغادي ندير له السمن ولا الزبدة ونخشيه في الفران. وهذيك البصيله اللي بقات غنشحرها نشحرها نشحرها حتى طيح مزيان. كندير فيها معشقه ديال العسل، معشقه ديال العسل، ما عندكش العسل كديري معشقه صغيرة ديال سنيده باش كتجي واحد agridulce، كتجي واحد المرقه ما هي مالحة ما هي حلوة. فهمتوني ولا لا؟ انا دابا هادشي غادي يدير ديك الساعة الا طاب وندير لكم فيديو بانه طاب، ما عنديش المشكل. دابا غيسالي ليا الفيديو.